وعليكم السلام ورحمة الله. واش محمد؟ كيف راشد؟ لاباس عليك؟ بخير. الله يعطيك الصحة اخويا، هادشي راه زين تبارك الله. ياك. باقي خاصو واحد شوية تاع الخدمة هادشي، ياك؟ حنا خدامين في هذه المراحل. المهم حنا وراح الطريقة ديال هذا القوس هذا. اييه. هذا القوس اخويا كما قلت لك عندنا الشكل ديالو. المهم غيتابعوا معنا الاخوان الفيديو يشوفوا الشكل ديالو. اييه. المهم عندنا هذا القوس هذا تنهربوا من هنا مثلا 15 ولا 20 ولا 10 اللي باغي دير. اييه. وتتربى هنايا 15 مثلا من هنا، وتتعبر هذه المسافة هذه، تتعبرها من هنا، تتعبرها من هنا لل tracé اللي تراسينا. تتعبرها تلقى مثلا 2 متر و50 ولا 2 متر، المهم داكشي اللي عندك في العبار تتقسموا على 4. على 4. على 4. تتقسموا على 4. وكاينه طريقه اللي تيخدموا بها المعلميه واللي هي معروفة واللي كذا، كل له طريقته. حنا نوروهم الطريقة باش خدمناها حنا، ياك اخويا رشيد؟ اييه، الله يعطيك الصحة. انا نقول لكم الاخوان الطريقة باش خدمتوها انا. كاين الطريقة تدير مسمار وتدور هاد الدورة هادي. المهم انا هاد العبار اللي عندي حيت غدور واحد الباكيطه، راه غدور واحد الباكيطه مع القوس. ملي قسمت العبار جاتني مثلا 64. 64 قطعتها في هاد البلاك هادي. انا عندي هنا 2 متر و60، جاتني 64. كل طرف جات فيه 64. 64. ناخذ الطرف انا عندي اصلا دورته في الطابله وعرفت ال rayon ديالو شحال، العبار ديالو شحال باش ندور به ديك الباندا، وخديت هاد الطرف هذا عاد شي خويا مع راسي. اييه، زين اسيدي. نحطو هاد الطرف هنا، نحطو على ال tracé ديال 15، ديال 15 ها هي اللي بغينا نخرجوا بها، وتنجيبوه اصلا تنضربوا هاد مثلا نقسموا العبارات ديالنا على 4. تاع نقسموا على 4 نطلعوا الميزان. تنجيب هاد ال morceau ديالي تنشدو من هنا وتنشدو على ال tracé هنا كيما شفتو، على ال tracé هنا. على ال tracé اللي طالعه، وتندور الدورة ديالي. هكاك، الله يعطيك الصحة. وتنعاود نقلبو، تنطلع مثلا من هنايا مثلا 15، تنطلع من هنا مثلا العبار اللي عندي 15، داكشي اللي باغي ندير. المهم القوس كيما غادي هو تيطلع، يعني مثلا دابا القوس هذا، القوس هذا دارت وشدت فيها ال tracé هذه. هذه العكس ديالها ما تكونش هابطة عليها. تكون ها هي شاده على ال tracé. على ال tracé. تنشدو ثاني هاد الطرف ثاني هنا، تنطلعو هذا طالع ميزان، هاد ال tracé هي شتيها؟ ها هي. هاد ال tracé. تنحطو هاد الطرف ثاني بحال هكا، نحطو niveau مع ال tracé، طلعناها ميزان الواقفه، وتنحطو هذا هكا وتنطراسيو الدورة ديالنا. الدورة ديالنا. وتنمشيو ثاني هنايا، نشدو ثاني هادي مع هادي في l'axe. في l'axe. وتندورو ثاني هادي، وتنعاود تنشدو ثاني هادي بحال هكا niveau مع ال tracé ديال 15، وتنحطوها ثاني هنا ثاني بحال هكا كيما شفتو بحال هكا، وتندورها هنايا. الله يعطيك الصحة اخويا. صافي، والقوس هو ديالنا. قوس ناضي. القوس هو ناضي. الطريقة انا قلت انا الطريقة اللي تنختصر بها غير مثلا تدير مسمار وكذا، يعني كاين بحال دابا هذه غدور على المسمار. ها انت اش دابا درت هنا هذا العبار هذا غير حط التوضيح. دابا هذه حنا غادي ندوروا لها الحل، غادي ندوروها بحال هكا. ما عندناش فيها مشكل. ما عندناش مشكل. ولكن هذه بنا نلقاو فيها المشكل، ما كاينش كندوروها. وهذا الشيء يا اخوان درت انا الطرف ديال الله البلاك. يعطيك الصحة اخويا السي محمد. الاخوان تابعوا معنا الفيديو ان شاء يعني الله. هذاك الطرف اخويا السي محمد، هذاك ال morceau كتقطع به القوس كاملو. كاع الدورات قوس كامل وعارف العبار ديالي شحال فيه. الاخوان تابعوا معنا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله تشوفوا النهاية. ان شاء الله. الله يدير الخير. زوينة عليه. اللي داك الشرح ديالو هو هذا كما قلت لكم، قسم على 4، راه هذا راه هذا l'espace هذا راه قد هذا، وهذا راه قد هذا، وقسم على 4. دابا حنا الشكل ديالو هو هذا. الله يعطيك كما الصحة. قلت لكم هذه تكون niveau مع هذا. عبار واحد، نزول واحد. عبار واحد، ما تكونش هابطة عليه وشوية. المهم هذا النص ديالو، دابا هذا النص هذا النص ديال القوس هذا. هذا النص هو اللي غادي نحطوه فوق ال règle وغنطراسو عليه هذه البلاصة هذه. هذا هو. غنطراسو عليه هذا الشيء هذا. هذاك هو الخاوي تاع القوس. المهم هذا ال gabarit هو اللي غنطراسو عليه. سير الله يسخر التسويق، الله يعطيك الصحة. اخوان ها القويز ديالنا خدامين فيه، هذا هو القوس كما شفتوا معنا في البداية ديال الفيديو. احنا دابا لحقنا هاد الباندا اللي تنركبوا فيها، هاد الباندا اللي تدور به تعطي واحد الجمالية كثار صراحة. يعني القوس اللي تكون فيه هاد الباندا تتكون دايرة به تعطيه واحد الجمالية بصراحة، ماشي بحال القوس اللي تيكون ما فيش هاد هاد ال moulure هذا. هاد ال bande هادي فيها 6 سنتيم على سنتيم بالضبط، 6 سنتيم على سنتيم. شفتوها كيفاش طلعت، والمعلم رشيد خدام فيهم دابا. هي كما شفتوا من هاد الجهة هادي، ها هو شي كيفاش يبان، مازال ما كملناش ال finition ديالو. المهم تابعوا معنا الفيديو حتى الاخر، غتشوفوا النهاية ديالو ان شاء الله.